Coucou les filles, كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز الي بيان. فيديو جديده على القناه. بون العنوان ديال لا فيديو راه باين كلشي من العنوان. بون قبل ما نبدا لا فيديو بغيت نقول لكم ما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتو جدادين فيها وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما جديد ديال لي فيديو ديالي. سينا بور البنات اللي دائما متابعيني كنقول لكم ما تنساوش انكم تخليو ليا لي لايك ولي كومونتير تحت لا فيديو بيان سور الى عجباتكم. بون غتبان لكم لا فاليز ديالي يعني هي غنشارك معكم اليوم. بون لا فاليز راه ولات معروفه، هي اللي كندير لي زيما فاش كنكونوا مسافرين. هذه البنات اللي ديما كيسولوني كانت خداتها لي ماما يعني قبل ما يتزاد، هذه اللي كنت ديت معايا لا كلينيك كانت خداتها ليه جو بونس من درب عمر. بوغ لو بري صراحه ما عارفاش مي راه ولاو كيتباعوا فين مشيتو. الحوايج ديالو محطوطين هنايا، غادي نوريكم شنو غادي ندير ليه في الحوايج. لي بيجاما اللي غندير ليه، كيفاش غادي نرتب ليه لا فاليز ديالو. اي لا فاليز ديالي بصراحه جو بونس كو حتى الغدا المهم غنحاول الا قديت اليوم راه غندخلها لكم في هاد لا فيديو، ما قديتش غنخليها حتى الفيديو ما يجي اولا غدا ان شاء الله. قبل بغيت نشارك معكم واحد لو كي غنقول لكم اون ريفيو على هاد لو باك هذا ديال اوريفلام. هو ماشي ان باك مي بزاف ديال لي برودوي اللي غنشاركهم معكم. عمرني ما درت لكم اون ريفيو على اوريفلام اي جات لوكازيون انني نشاركهم معكم. دونك هادو توصلت بهم من عند واحد السيده اللي كتبيع لي برودوي اوريفلام اي ان ميم طون كتدخل الناس اللي باغيين يخدموا انهم يكونتاكتيوها و يشتركوا حتى هما في شركه ديال اوريفلام، يبداو يبيعوا لي برودوي وياخذوا دي بورسونتاج، يعني يكون مصدر ربح ليهم هما. غنخلي لكم نيميرو تليفون ديالها في لابار دانفو، سوا بغيتو تشريو سوا بغيتو تنخرطوا معاه في اوريفلام، يعني نتوما والحريه ديالكم. بوغ لو روج على ليفغ اللي دايره دونك هو هذا، عرفتو جاي بحال واحد لو روز موف حتى هو من عندهم، غادي نوريه لكم كيفاش كيجي. بون فريمون زوين. ولا هذا كريمو يعني ماشي مارك بيان سور وفيه ترانسفير مي فريمون اللي عندهم فمهم يعني ناشف زعما هادو احسن. انا جو بريفير صراحه ندير هادو الا لي روج على الغماط دغيا كينشفو كيبدا يتقشر الفم. هادو لا دونك الباكاجين ديالو كيجي بحال هكا دونك في النوار والموف كاع لي كولور كيجي نفس الباكاجين. دونك ها هي لا ريفيرونس ديالو هي المهم انا راه ما كنشوف والو. مارك ليبستيك شوك فوشيا دونك غندير لكم ان بوتي سواتش هنا تشوفوا كيفاش كيجي. دونك فوالا فريمون زوين اي لو بري ديالو ما ديباسيش شي حاجه و50 درهم. المهم الا كونتاكتيتيو السيده سميتها فوزيه غتعطيكم الكاتالوج، غتصيفطوا لكم سور واتساب غيطلع لكم لي برودوي كاملين اللي عندهم. سينو ثاني ارتيكل هذا عنده علاقه مع يعني كيفاش غنقول لكم يعني شي حاجه كتكال ماشي ميكاب. دونك هذا سي ان كومبليمون اليمونتير سميتو ويلنس باي اوريفلام. هذا ديال الفريز اللي خديت انا دونك ها هو. دونك هذا كومبليمون اليمونتير سوا اللي باغيين يغلاضوا سوا اللي باغيين يضعفوا، غير طريقه الاستعمال اللي كتختلف. الا كنتو باغيين ديروا ان ريجيم يعني فاش يجيكم الجوع كديروا هذا، كديروا يعني معلقه واحده في الشيكر ديالكم وكتشربوه يعني باش كيسد لكم لابيتي اي اون ميم طون فيه بزاف ديال لي بروتين ولي فيتامين اللي كيعوضوكم. سينو الا بغيتو تغلاضوا يعني كتزيدوا كتاكلوا اي اون ميم طون كتاخذوا هاد لو كومبليمون اليمونتير باش يعني يزيدكم دي بروتين اكثر. اي لو كود كور اللي هو هذا البارفان فريمون هذا البارفان اش غنقول لكم دوزت به ليسي تقريبا، كان ديما كيكون في الكارطابل ديالي فاش كنت في الليسي. المهم انا غادي نحلو ولا المهم نحلو لكم شنو باغا نحلو مي قلت نحلو لكم باكاجين ديالو. انا باقا عاقله عليه حيت كنت كنحيد الغلاقه كانت كبيره وكنخلي غير لو بارفان اللي تحت كنت كنديرو في الكارطابل ديالي. ها هو المهم الباكاجين ديالو باقي هو هذا فريمون زوين وسامبل يعني اي لو بارفان صراحه زوين بزاف. دونك انا كنت ديما كنهزو غير هكا هادي ديما محيداها اي فريمون ريحتو زوينه. المهم يكونوا بزاف البنات غيكونوا مجربين هاد انيغما. المهم لو بارفان سميتو انيغما اي دايرين دي سولد مع راس العام او ليو دو 300 درهم داير غير شي 100 اي كيلك.
يعني فريمون ديري دي زوفر زوينين. من بعد كاين هاد الويلد كوكو. دونك هذا ديجا جو بونس بارطاجيتو معكم، كنت كنديرو قبل ما ندوش. كيجي مجمد، يعني كدوزوه غير تحت الماء سخون وكتابليكيوه لشعركم. فريمون كاين فيه لو ريزولطا. انا ديجا جربته. الا بقيت عاقله واش صورت لكم فيه اون فيديو او لا، غنكون درت اون فيديو وريتكم اللي كنديرو. اي حتى هو داير شي 29 او 39 درهم. من بعد كاين هاد لو سيروم هذا اليو، حتى هو ديال اوريفلام. انا اللي عجبني في هاد لو سيروم هذا هو انه بلاستيك، يعني ماشي جاج، يعني ما يتهرش، يعني مكاينش داك لو ريسك انه يتهرس لك في لافاليز. دونك انا هذا هو اللي غندي معايا نيت الصفار. بروتيكسيون اويل ويز ناتشورال اويلز، يعني بدي ناتشورال. دونك فوالا. اي كيف ما قلت لكم لي بري ديال اوريفلام كيبقاو دي بري فريمون ريزونابل. ابري واحد الحاجه اللي غادي تعجبكم وغتانتريسيكم، خديتو اكسبري باش نبارطاجيه معاكم. هذا لا بودغ اللي كيطراسيو بها الحجبان ماشي الحجبان. دونك هذا نفس لا كولور ديال لا باليت اللي كتسولوني عليها بزاف وقلت لكم كنت خديتها من بين. دونك هادشي هو فيه نفس لي تانت اللي كاينين عندي في لا باليت اللي كتعجبكم. اي انا كنستعمل هاد التحتانيه، و الا ميلونجيتوهم بجوج كتجي حتى هي كتعطي اون كولور زوينه في الحجبان. دونك هادي حتى هي سيت ان كود كور. المهم ها هي هنا فين كيكونوا دوك لي بانسو باش كتراسيو حجبانكم. مي انا صراحه جو بريفير انني نطراسيو بانسو يكون طويل، يعني كنتحكم فيه اكثر. ابري المهم حتى نخليو نجمع صافي. ديرنييرمون كاين واحد لو جيل ديال الدراري نورد فور مان. اوبس عشو انا كنصور اسامه سمع جيل بوغ الدراري ويدير ماشي ديالك. باور هولد اند سليك انفيزيبل هير جيل. المهم هذا حتى هو كيكتبوا انه ما كيطيحش الشعر. بون داير بحال هكا. المهم جو بونس كو ما متبعينيش بزاف الدراري في لاشين، مي بوغ البنت اللي بغات تشوف اسامه مد لي يدي ماشي ديالك، ديال صاحبك جاري ديال فارس. دوي وفارس غيورثني وانا حي. لي قالت لي خوك ها هي غتكون كتفرج فيا. ولاش خو حيد. بون هادو هما لي زارتيكل اللي بغيت نبارطاجي معكم ديال اوريفلام. طولت واقيلا فيهم. قبل ما ندوز لافاليز غنعرف انا بزاف الناس غيسولوني على هاد البوندو. هذا كاين في لاباج انستغرام اللي كنبيعو فيها الحوايج nermin.beauty.collection. غنخليها لكم حتى هي في لابار دانفو. سينو غندوزو دابا لافاليز غادي نحلها ونبدا نستف ونوريكم. غنحط حدايا الحوايج باش نوريكم كيفاش كنورغانيزيها. راكم عارفين حوايج الشتا ماشي بحال حوايج الصيف، فريمون كيشدوا لي سباس بزاف. مي غادي نحاول ان يجيو حوايجو كاملين هنا. هادشي بلا لي دودون، يعني باقا ما هزتش وانا درت ليه لي شوسيط ديالو هنايا. دونك يعني بلا لي دودون غنحط ليه حوايجو. قدو باش نزيد لا دودون راه غنزيد، ما قدوش غادي نشوف كيفاش ندير لي لا دودون ديالو مع لي دودون ديالو مع الحوايج اللي عندي. بون بزاف البنات غيقولوا لي كتدي الحوايج انا علقها في كوسان مورايا. بزاف الناس كيقولوا لي كتدي الحوايج بزاف. سي فري كندي حوايج بزاف مي راه كيكفيو، يعني اللهم ندي زيد وما طيحش اون بان على انني ندي قليل ونبقى تصبن. وكم عارفين الشتا يعني لا امبوسيبل تصبنهم وينشفوا لك في نهار او في يومين. دونك دابا نجيب الحوايج وندوزو للتستاف ديال لافاليز. بون لي في قربت لي الحوايج هنايا باش نبدا نستفهم في لافاليز. مبغيتش نبقى غادا جايه باش المهم نوريكم الطريقه ديالي انا. كل واحد والطريقه ديالو بيان سور، مي غنوريكم انا اول حاجه كنبدا بها هي لابارتي اللي فيها سلسله باش كنسد عليهم عاد كنبدا في لابارتي الثانيه. المهم اول حاجه ديت ليه الطويقيات ديالو، ديت ليه غير 3. دونك عنده ديجا دي موديل اخرين مي هادو اللي غادي يلبس اكثر وهادو اللي غيسخنوا، يعني الاخرين تيبقى يحيدهم. دونك لي بيجاما ديالو غنستفهم وهما وسليبات ديالو. وكيف ما قلت لكم بينوار ديال الدوش نسيتو تحليت لافاليز عاد باش تفكرتو. وكندير ليه حتى صبابطو هنايا دابا تفكرت ان الصبابط بعاد. المهم بوغ لي بيجاما ديت ليه غير 3. ديت ليه هادي حتى هي باقي عمرو ما لبسها ديال نويل بيست ويتشز. دونك ديت ليه هادي
فريمون سخان هاد لي بيجاما اللي ديت ليه هادي ديال سوبرمان، هادي ديتها ليه هي ولي شوسيط ديالها، اي ديت ليه هادي في الكر. دونك ديت ليه 3 ديال لي بيجاما. اي بور سليبات ديت ليه هادو 3 ديال تحت التيشيرت. انا كنلبس يعني تيشيرت وكنلبسو فوقهم هادو كنت خديتهم من مرجان ب20 درهم، فريمون صدقوا زوينين. ديجا صبنتهم 2 مرات وفريمون ما شربوش. غادي قبل ما نسافر غادي نمشي نزيدو منهم 2 اخرين باسكو كينفعوا في البرد. دونك هذا باقي واحد في لا ماشين. دونك هادشي اللي غنوريكم وغنجمع، مي سورمون الا كانت شي حاجه ناقصه اولا يعني غنحتاجها راه غنحيدها من لا ماشين وغادي نزيدها في لا فاليز. دونك هنا غادي نزيد ليه البينوار ديالو والبارغينات. المهم غادي نسدو. دونك هانتوما راه كافي بينوار، وهنا عنده 1 2 3 4 5 ديال لي بارغين، هذا كافي. دونك في لو كوطي الاخر غادي ندير ليه الحوايج اللي غادي نلبس. كيف ما كتعرفوا دائما انا كندير الحوايج يعني كل لبسه بوحدها باش فاش نسافر ما نتلفش يعني في الحوايج. مي في البرد ماشي مشكل حيت كنلبسوا لي كابيشون مع الجينات. دونك يعني اي جين يقدر يجي مع لي كابيشون. دونك ها هي البيسه الاولى. صراحه ما حسبتش البيسات، غير هزيت هكا الباس اللي كيلبس بزاف. دونك غندير لي هادي عنده دودون ديالها جيلي بلوتو ماشي دودون، جيلي في الصفر حتى هو غنزيدو. مي سينو غنهز غير هادشي، ما غنهزش اكثر من هكا باسكو كافيين ويعني وزايدين. دونك ها هما دابا هنا 3 ديال اللبسات. غنهز غير اللبسات اللي كاملين عاد باش نبدا نهز داك لي كابيشون. فوالا هذا كنصيفطاتو ليه رانيا ما عندوش صراحه، عنده هاد ميكي ولكن ما غيجيش. غنخليه حتى ناخذ ليه تيشيرت في الاحمر اولا بول، نقول بول هكا بالكمام في الاحمر. ابخي دونك هادو يمكن هما اللي كاملين البيسات كاملين، هادو حتى هما كاملين. سورفيت دونك فريمون البرد خاص ضروري الواحد يهز الحوايج سخان. دابا هادشي اللي بقى هنا ما عندوش سراولو، هذا حتى هو البول ديالو كيدور في لا ماشين. دونك هذا غادي نحيدو من لا ماشين ونزيدو. اي بقاو لي كابيشون. دونك انا لي كابيشون هادو كنلبسهم ليه بحال هذا مع الجين كحال هذا مع سروال زرق، وتا هذا سروالو كيدور في لا ماشين. دونك هادو بحال هكا. اي هادو غيتلبسوا هذا مع الجين نوار، يعني ديجا ديت ليه جين نوار، وهذا حتى هو سوا جين نوار سوا جين بلو يعني اللي كان. دونك كيف ما شفتوا راه لا فاليز عمرات. اي هذا ديت ليه الطاقيه ديالو كيف ما شفتوا، و لي باسكيت ديالو حتى هما. دونك فريمون غادي تجي هذه زوينه. دونك فوالا بقاو غير الصبابط غادي نجيبهم حتى هما. المهم اسامه غيمدهم ليا، ميرسي معاوني اسامه. باسكو في الليل فاش داكشي علاش ما كنبغيش نصور بليل، باسكو يعني كينعس وكتكون لا لوميير ناقصه. مي دابا راه قادين، راه درنا لا لوميير. عاودو ندورو. جيسبر ما نكون نسيت والو. المهم فكروني الا نسيت شي حاجه فكروني. مي جو بونس كو هادشي اللي غنحتاج. بوغ لي برودوي ديالو كندير ليه جيل دوش ديالو اللي مخرج ليه بيدياتر. لي بونطوفل درت ليه غير وحده باسكو ما بغيتش نبقى نكثر ندير ليه بزاف. المهم لي باسكيت درت ليه بزاف غيقولوا لي لا علاش غير 2 كافيين. انا صراحه يعني كنبغي فاش يلبس شي حاجه يعني يكون تكون لا طونو يعني بارفيت، السروال ديال الصبر ديالها وديال التريكو. المهم هادي ميكي مع اللباس اللي فيهم ميكي، هادي سبيدر مان مع التريكو اللي وريتكم والطاقيه ديالو سبيدر مان. شو كل واحد عاوتاني وليغو ديالو، كل واحد كيفاش كيفكر. مي انا صراحه جو بريفير انني نشوف زعما نشوف اللبسه كيف ما خديتها كيما كنت مخيلها في الاول. دونك المهم هما صيفطاتو. اي فوالا صافي. دابا بقى ليا غير البينوار غنزيدو هنا صافي. جو بونس كو ما نسيت والو. بوغ لا تروس ديال كيف ما قلت لكم ديال داكشي ديالو. المهم اهم حاجه عندي يا بارفان
وهاد لو سبراي بزاف كيسولوني باش كنبوكلي ليني شعرو. ديجا يعني الصراحه شعرو دو باز بوكلي، مي هذا فريمون عاونو بزاف وادغاط عليه الزغب، يعني مابقاش كنحس بلي بوكل ناشفين فريمون. هذا راه بقى فيه غير شويه، عندي ديجا واحد اخر. دونك هذا زوين كيبوكلي الشعر مزيان، جونسون فور ايزي كامبين. هذا اللي يسهل التمشيط. انا ما كنمشطش ليه، غير كنديرو وكندير ليه بحال هكا بيديا، اي فريمون كيخرجوا لي لي بوكل زوينين. كيف ما قلت لكم غندير ليه جيل دوش، شامبوان ديالو ديال جونسون، لي لانجيت، لا كريم دو شانج، يعني هادو هما الاساسيات ديالي. اي بيان سور موش بيبي و ستيريما للنويفاتو وكا الله يحفظ ضربو الباب. دونك هادشي اللي كنحتاج يعني فريمون. اهم حاجه عندي في حوايج هما حوايج، اهم حاجه هما الحوايج ديالو. دونك فوالا غادي نزيد غير كيف ما قلت لكم البينوار ديالو، اي غادي نسد لا فاليز. المهم انا غنسدها دابا حتى نزيد. بقاو لي 3 لي زارتيكل اللي كيدوروا كيف ما قلت لكم في الماشين، بول، جوج لي بول وبونطالون، ونزيد البينوار. وها هي لا فاليز ديال يانيس الواجده. فوالا ها هي نيس لا فاليز ديال الواجده. انا لا فاليز ديالي غنخليها حتى لا فيديو الميجيا ان شاء الله. المهم كنظن انني غنبارطاجي معكم غير لا تروس اللي غندي معايا للسفر. باغ اكزومبل الميكاب، شنو غندي معايا في الميكاب، شنو غندي معايا في لي برودوي اللي غنحتاج لا دوش وهذا. الحوايج ما غنشاركهمش معكم باسكو صراحه ماشي شي حاجه اللي انتريسون. الصبابط انا ما كنديرهمش في لا فاليز ديالي، كندير يعني سيباري. دونك فوالا هادشي اللي كاين. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش انكم تخليو لي لي لايك ولي كومونتير الا عجبتكم لا فيديو. لي لايك بزاف باش تطلع لينا لاشين وتزيد تكبر باسكو فريمون لاشين غدا بشويه. اي كنقول لكم ان فيديو ميجيا، وفي لي كومونتير خليو لي فين كتظنوا انني غنسافر. وكنقول لكم ادما ان شاء الله. جو في دو غرو بيزو، تصبحوا على خير.